السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير بأحوالكم طيبة. اول حاجه بغيت نشكركم كاملين، شكرا لكم بزاف على تشجيعاتكم ليا. كنتمنى نكون عند حسن ظنكم، ولا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ديالي ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس. وصفة اليوم اللي حبيت نشارك معكم عبارة على ليبات أو المقارونية في الفرن بصلصة زوينة وبنينة وبطريقة مبسطة، واللي أكيد هادي تعجب الصغار والكبار. لهاد الوصفة كنحتاجو عندي 2 ريوس كبار ديال البصلة، خيزو، عواد ديال الكرافس، 5 تاع الريوس تاع مطيشة مطحونين، 4 الفصوص ديال الثومة، ضامة ديال البقري، الملحة والبزار والكفتة. عندنا هنايا الفرماج حمر، فرماج شيدار، فرماج موتزاريلا، لي بلاط اي نوع حبيتو. بالنسبه لصوص بشاميل كنحتاجو 5 المعالق كبار ديال الدقيق، الملحه والبزار والكوزه، 2 معالق كبار ديال الزبده، لتر ديال الحليب والزيت البيزيه. وهنا نسيت ما ذكرت لكم واحد المكون، لاصوص طوماط اللي غادي نضيفها مع مطيشه مطحونه. هنا اول حاجه كنقطع هو الجزر بهذا الشكل كيف ما كتشوفوا. نفس الشيء كنقطع الكرافس ان شاء الله. دوك الوراق ديال الكرافس احتفظوا بهم، غادي نشارك معكم كذلك وصفه بهم. صافي كنبقى مستمرين حتى تنديروا نفس الشيء للبصله. المهم سمحوا لي انا ما وريتكمش كيفاش وضعت الكرافس وخيص والبصله. المهم كنديروهم هنايا في الربو ديال الخضره، كنطحنوهم مزيان حتى تيوليو عندنا مشلدر رقاق كيف ما كتشوفوا. يعني ما كنطحنوهمش بزاف. كنظن ان الصوره واضحه مزيان. هنا كنضيفو الزيت، كنحكو على داك 4 ريوس الثومه، كنحركو ديك الثومه في الزيت واحد شويه، من بعد كنضيفو على ديك الخضره اللي طحنا في الروبو. واخا كيبان لكم الماء داك غير ديال البصله. من بعد كنخليو المكونات كلها تشحر مزيان. هنا من بعد ما تشحرات لينا مزيان وشفات لينا من الماء كيف ما شفتوا، كنضيفو عليها الكفته. بطبيعه الحال هنا كفته اختياريه، ممكن ما تستعملوهاش. هنا كنحركو الكفته مع المكونات مزيان، كنخليوها تشحر. هنا من بعد ما تشحرات لينا كيف ما شفتوا كيجي اللون ديالها مذهب، وديك البصله والكرافس خيزو راه ما بقاش كيبان. صافي كنضيفو عليها مطيشه مطحونه. وكنضيفو هنايا لاصوص طوماط. الا ما كانش ممكن تاخدوا مطيشه الحك وتذوبوها مع كاس ديال الماء، من بعد تضيفوها على المكونات. كنحرك واحد شويه، من بعد كنضيف البزار، الملحه والضامه ديال البقري. صافي كنسدو على المكونات يطيبوا على خاطرهم.
كنخليو لاصوص طيب على عافية مهيلة، كنمرو باش نسلقو لي بات في طنجرة. يعني انا دايره الماء كيغلي، كنضيفو عليه الملحه، كنحركو واحد شويه، من بعد كنزيدو لي بات. هنا ممكن استعملوا اي نوع حبيتو، بالنسبه لي انا استعملت هذا النوع كيف ما شفتوا. هنا كنخليو لي بات ديالنا كيتسلقوا، كنحضروا لاصوص بيشاميل. درت هنا معلقه ديال زيت بلديه، 2 معالق كبار ديال الزبده، وكنضيف 5 المعالق ديال الدقيق. انا هنا لاصوص بغيتها تجيني عاقده وثقيله، نتوما الا حبيتو بغيتوها خفيفه ممكن نقصوا من كميه الدقيق. صافي كنبقى نحرك هكا حتى كيشرب لي داك الدقيق ديك الزبده والزيت. من بعد كنضيف الحليب تدريجيا حتى كتندمج لنا العناصر وما كيبقاش لنا الدقيق مكركب. هنا ملاحظه الا تكركب لكم الدقيق ممكن تاخذوا الماكينه وتطحنوه مزيان وتعاودوا ترجعوه في الكاسرونه. صافي كنبقى نضيف هذاك الحليب تدريجيا. كنضيف الملح والبزار غير شويه، كنحك عليهم شويه ديال الكوزه. هنا كنبقاو مستمر في التحريك حتى كتقال لينا لاصوص بيشاميل. من بعد ما تقالت لينا لاصوص بيشاميل كنضيفو شويه ديال الفرماج احمر وفرماج شيدار. كنكونوا هنا مطفيين على لاصوص بيشاميل وكنحركو بسرعه باش يذوب لينا الفرماج. هنا وجدتنا لاصوص بيشاميل وكنطفيو على لي بات. من بعد ما تسلقوا لينا كناخذوا شويه ديال الماء ديال لي بات وكنضيفوه على هذيك لاصوص طوماط اللي خلينا كطيب بجنب. هنا من بعد ما صفينا لي بات من الماء كنضيفو عليهم لاصوص اللي وجدنا. ملاحظه انا باش تعرفوا انا لاصوص دقات معكم كتجي معسله لان ما باش ما نقصتو عليها كتعسل. يعني من الاحسن ملي توجدوا هاد الوصفه وجدوها على النار مهيله، خصوصا انا كنهضر على لاصوص باش تنجح معكم. صافي كنبقى نخلط هادشي مزيان حتى كتشرب لينا لي بات هذيك لاصوص اللي ضفنا عليها. من بعد كنخوي لي بات في الصينيه اللي تدخل الفران، يعني كنوضع نصف الكميه. انا من بعد ما درنا لي بات كنضيفو عليهم ديك لاصوص اللي بقات. كنضيف شويه ديال الفرماج موتزاريلا
فرماج حمر ولا صوص بيشاميل. من بعد كنضيفو ديك كمية لي بات لي بقات، كنزيدو عليها لاصوص بيشاميل، كيبقى لنا الفرماج كنديرو هو الاخير، فرماج موتزاريلا والفرماج حمر وفرماج شيدار. صافي كندخلها الفران طيب، يعني ما كتاخدش وقت بزاف، تقريبا 15 دقيقه. وهذا الشكل النهائي ديال الصينيه ديالنا في الفران. كتجي البنه ديالها روعه بزاف. انا شخصيا من الاكلات المفضله عندي. جربوا البنات هذيك التعليكه ديال الفرماج، وحتى اللوغو ديال الكرافس كيجي هائل في الوصفه. جربوا هاد الوصفه، كتجي بنينه بزاف. وديك التعليكه ديال الفرماج انا نوريكم كيفاش كتجي، يا سلام زوينه بزاف. انا شخصيا كتحمقني، واكيد حتى نتوما تعجبكم. كنقول لكم الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله في وصفات جديده. وكيف ديما ديروا لايك وخليو تعليقات ديالكم وبارطاجيو الفيديو مع اصدقائكم وعائلتكم. مع السلامه.